bonjour les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا un exercice على la CAF après financement. Il a quand la société le décaissement effectif pour l'empreinte وغادي نكملوا على l'exemple 2016 حيت غنحتاجوا les informations اللي soit غنحتاجوا dotation d'amortissement, soit غادي نحتاجو لي زانتيغي اكسيتيرا. دونك هادشي خاصنا نكونوا ديجا حاسبينو. داكشي علاش خديت اكزام ديجا كنا خدمناه اللي هو 2016 2017 وغادي نكملو عليه وغادي نصايبو فيه لاكاف. هنايا في لا كيسيون راه كيعطيوها ليكم ديريكتومون، كيقولك ديتيرميني لا كاف ابري فينانسمون دو بروجي دانفستيسمون. هي اخر ايطاب، اخر كيسيون كتكون في ليكزام. غادي نمشيو نصايبو هاد لاكاف ديالنا، لاكاف ابري فينانسمون. لي زيليمون كيما قلت لكم كنحطو لي فان داني، والبروجي يبدا ليا من 2017 ويسالي في 2021. دونك غادي ندير فان 2017 حتى فان 2021. اول حاجه قلت لكم كنديرو دون نقاش هي ريزولطا افون امبو اللي هي افون فينانسمون. فين كنلقاوها كنمشيو لي فلو فينانسيير و تنجبدوها تنديرو كوبي كول. واخا يلاو معايا الريزولطا افون فينانسمون، ها هي ريزولطا افون امورتيسمون ولا افون امبو. كنمشيو كناخدوها تنديرو ليها كوبي كولي. هاد 1650 2970 4242 5460 5460 غادي نمشيو غادي نديرو ليها كوبي كولي كما كتشوفوا قدامكم. من بعد ثاني ايطاب شنو هي؟ قلت لكم كنمشيو نقلبوا في لي زانفورماسيون على لي زيموبيليزاسيون اللي انا درت ليهم اللي هما لا سوسيتي ديسيدات انها ديرهم بلومبرانت. غادي نمشيو للطابلو ديال نمشيو ليكزارسيس ديالنا بعدا نقراو في ديسيزيون دو فينانسمون شكون هما لي زيموبيليزاسيون اللي لا سوسيتي غادير على ودهم لومبرانت. قالك تيران كونستركسيون غادير عليهم لومبرانت ديال 80% par un crédit d'investissement remboursé par la procédure des annuités constantes sur une durée de 5 ans et que le taux d'intérêt هو 10%. مهم هاد تيران كونستركسيون غاديرهم بلومبرانت. يعني انا عارف راسي انني في لاكاف ديالي خاصني نقص لي زانتيغي، نقص لي زامورتيسمون ديال لي فري دامبرانت ولا فري دوسي ولا لي كوميسيون لي سيرفيس بانكير خاصني نقصهم حتى هما. غادي نشوف واش عندي قالوا لي شي فري دوسي ولا شي حاجه، ما قالوش ليا. دونك يبقى ليا نقص غير لي زانتيغي دامبرانت ديال تيران كونستركسيون بما انه صافي ديك لا سوسيتي ديسيدات انها ديرو بلومبرانت. يعني انا خاصني في لاكاف ديالي نبين ليهم بلي راه داك لي زيموبيليزاسيون ديك لا سوسيتي بالنسبه لتيران كونستركسيون دارتهم بلومبرانت. يعني نمشي لاكاف ديالي ونقص لي زانتيغي ديال تيران كونستركسيون. من نجيبو لي زانتيغي ديال تيران كونستركسيون ما تنساوش حنايا راه هادشي راه غادي اونشيني. دونك راه ديجا حنا واحد لا كيسيون كنا درنا طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت، وها هو طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت بور تيران كونستركسيون. درنا هاد الطابلو هذا ولقينا لي زانتيغي. دونك لي زانتيغي بادين من 2017 ل 2020 وكتاخذوا بعين الاعتبار هاد الديفيري. مثلا الا كان ديفيري في 2016 راه يعني لانتيغي مثلا لا بلاتي مثلا كون في 2017 عندي ديفيري ما كان عندي والو في الطابلو ديال لاكاف ديالي، ما غاديش ندير 2017 نبدا ب 2018 نحترم داكشي اللي عندي. هنا عندي 132 في 2017. دونك كنمشي لاكاف كنمشي تنبقى ندير كوبي كولي. ها هي عندي لي زانتيغي دو تيران اي كونستركسيون، ها هما كنبين من انتيغي ديال تيران كونستركسيون. غنمشي ها هي حطيت 132 في 2017. نكمل عاوتاني نرجع للطابلو 104 في 2018 72 في 2019 130 في 2020
غادي نمشي نعاود نحطهم عاوتاني كيما هما. ها هما فان ديال 2020 21 ما عندي والو، ما كانش عندي في الطابلو ديال لي زانتيغي. الا رجعتو هنايا في الطابلو ديال رومبورسمون دي زامبرانت ها هو حابس حد 2021. صافي انا نحبس حد 2021 ما نجيب شي حاجه من عندي. مثلا كما شرحت لكم كنت كنقول لكم كون كان هنا عندي مثلا ديفيري، مثلا كون كان عندي ديفيري هنايا من غادي نجي نحط في لاكاف راه هنا غادي نبين ليهم راه ما عندي والو. غندير ديفيري تنحترم داكشي اللي كاين. انا كندير كوبي كولي وكنحترم حتى هاد لي زاني، ماشي تنجي نحط عشوائيا. مثلا هنا كما قلت لكم عندي ديفيري في فان 2017 ونجي انا هاد 104 هادي نحطها في 2017. لا هاد 104 الا شفتو راه عندي 104 عندي في 2018. داكوغ نرجعو دابا داكشي اللي كان عندنا. حنا عندنا ما عندنا لا ديفيري لا والو، عندنا ديفيري في 2016 واصلا البروجي بادي في 2017. دونك حسابنا هادشي هذا حطينا من 2017 ل 2020 132 104 72 38. ياك متفقين معايا؟ حنا حطينا لي زانتيغي ديال التيران كونستركسيون. غنسول راسي كما قلت لكم واش في هذاك التيران كونستركسيون عنده شي فري دامبرانت. لقينا ما كاينش. دونك صافي ننتقلوا لشي ايموبيليزاسيون اخر فين غنرجعوا لي زانفورماسيون ديالنا ونشوفوا دوك الكمالات ديال لي ايموبيليزاسيون باش تفينانساو. غادي نرجعوا ليكزامبل ديالنا. نلقاو ابروبو دي 3 ديفيرون تيب دو ماتيريال اللي عندي هنايا، ماتيريال اوتياج، ماتيريال ترونسبور، ماتيريال دو بيرو، 3 بيهم. كنت 250 4 دي اج درتها بالريسورس بروبر، هذيك ما نهضرش عليها. اي لو ريست باغوكور ا لونديتمون. وقالت لك هذيك لا سوسيتي ايزيت انتر لومبرانت و كونطرا دو كريدي باي. ديك لا سوسيتي ما عرفاتش واش تختار لومبرانت و كريدي باي. وحنا كنا ديجا لقينا درنا واحد ليتود ديال ديكيسمون افيكتيف اكطواليزي بور لي 3 ماتيريال باش نعرفوا شنو هو الانسب ديك لا سوسيتي باش تفينانسي هاد لي 3 ماتيريال. وشنو كنا لقينا؟ ملي متبع معايا لي فيديو راه بيان سور غيبقى عاقل شكون لقينا. قلنا لا سوسيتي دوا اوبتي بور لومبرانت، وانا خاصها تختار لومبرانت هو الانسب ليها، حيت لقينا الديكيسمون افيكتيف اكطواليزي ديال لومبرانت هو اللي صغر من ديال كريدي باي. دونك شنو كيمكنني هذا نفهم؟ صافي انني نفهم ان هذوك لي 3 ماتيريال ديك لا سوسيتي 250 4 دي اش ديرها بالريسورس بروب والكماله غادي ديرهم بلومبرانت باش فينانسي دوك لي 3 ماتيريال. يعني الكريدي باي غادي ننساه بور هاد لي زيموبيليزاسيون. بما انها غدير بلومبرانت شنو خاصني ندير في لاكاف؟ خاصني نقص كما قلت لي الفري دوسي اللي عندي ونقص لي زانتيغي ديال هاد لي 3 تيب ديال لي ماتيريال ياك. وغادي ننسى الكريدي باي حيت صافي ما بقاش لا سوسيتي ايزيت اونتر كذا وكذا وكذا. صافي انا درت واحد ليتود وقررت ان ولقيت هذيك لا سوسيتي دوا اوبتي بور لومبرانت. دونك خاصني ندير في لاكاف نبين لي زانتيغي نقصهم ونقص لامورتيسمون دي فري دوسي. les intérêts ديال هاد لي 3 ديفيرون تيب دامبرانت فين نلقاهم؟ طابلو دومبورسمون دي زامبرانت. ها هي في كيسيون 3 طابلو دومبورسمون دي زامبرانت. نمشيو بور لي 3 تيب دي ماتيريال غنمشي لي زانتيغي غندير كوبي كولي لهاد لي زانتيغي هادو نقسمهم. ها هما هنا غادي نمشي نقسمهم لي زانتيغي دو 3 ديفيرون تيب دو ماتيريال. ها هما غنمشي درت ليهم غير كوبي كولي من 2017 ل 2021. نمشيو لثاني حاجه هي لامورتيسمون دي فري دامبرانت بالنسبه لهاد لي 3 ديفيرون تيب. نمشيو لي زانفورماسيون ديالنا ونشوفوا واش قالوا لينا عندهم شي فري دوسي. غادي نلقاو قالوا لينا كوميسيون ريلاتيف على فورماليزاسيون دي كونطرا دو غارونتي سون دو 34 دي اش. وبما انهم ما قالوا لينا حتى حاجه على لامورتيسمون دونك الي امورتي سور داك العام وصافي غير سور ان ان. يعني لامورتيس نمشي لاكاف ديالي وندير لامورتيسمون دي فري دامبرانت. ها هي نقصها هنايا
ها هي نقصها في الطابلو، ناقص لامورتيسمون دي فري دومبرانت، وهي راه لامورتيسمون دي فري دومبرانت راه انايا شنو درت 30 قسمتها على لا دوغي دامورتيسمون. لا دوغي دامورتيسمون هنايا ما قالوا لي والو، يعني راهي على عام واحد، وهي اللي ايغال 30. كون قال لي مثلا هاد لي فري دومبرانت امورتي سور 2 ans لا 3 ans لا اكسيتيرا، ندير نقسم على 2 ولا على 3 على حسب هما شنو عاطيني في لي زانفورماسيون. داكوغ. بالنسبه لهاد الترتيب هذا تقدروا زعما تخربقوا الترتيب، راه ماشي مشكل، يعني تقدروا تبداو هنايا في عوض ما ديروا لامورتيسمون دي فري دومبرانت ديروا لي زانتيغي دو تيران كونستركسيون. المهم يكونوا هاد المعطيات كاينين، ماشي مهم البلاصه ديالهم، يعني المهم يكونوا كاينين. مي كنهضر على هاد غير ما بين ريزولطا افون امبو ريزولطا ابري فينانسمون. هاد الترتيب هذا ديال هاد لي 3 اللي ماشي مهم، ماشي تقولوا لي ريزولطا افون ابري فينانسمون ريزولطا افون امبو ابري فينانسمون تحطوه هنا وعاد موراها ديروا لي لي زانتيغي والامورتيسمون دي فري دومبرانت، راه خطا. انا كنهضر على الترتيب ديال هاد الثلاثه هادو، يعني تقدروا هنايا ديروا لي زانتيغي دو تيران كونستركسيون، هنا دير لي زانتيغي ديال لي 3 تيب دو ديال التيب ديال لي ماتيريال، عاد موراها دير لامورتيسمون دي فري دومبرانت، راه نفس الشيء. من بعد ما ننساش غادي دابا انايا شفت هادوك لي زيموبيليزاسيون تيران كونستركسيون، عندي بلومبرانت مشيت درت ليه ناقص لانتيغي وناقص لامورتيسمون دي فري دومبرانت، لقيتو زيرو ما عنديش دونك ما درتوش. مشيت شفت سميتو هادوك لي 3 تيب دو ماتيريال لقيتهم كاملين، ديك لا سوسيتي غديرهم، درت واحد ليتيد لقيتها غديرهم بلومبرانت. دونك عرفت راسي خاصني نقص لانتيغي ونقص لامورتيسمون دي فري دومبرانت، وداكشي اللي درت. صافي مبقى عندي حتى شي ايموبيليزاسيون، دونك صافي غادي نحبس وغادي ندير ريزولطا افون امبو ابري فينانسمون، غادي نحسبها عادي. كون مثلا انا كنعطي اكزامبل، ما كنهضرش على هاد ليكزامبل. مثلا كون عندي شي ماتيريال دو ترونسبور واحد اخر، ديك لونتربريز بغات تفينانسيه بالكريدي باي، قالت لينا بحال القضيه بلان ديال تيران كونستركسيون، قالت لينا درتهم بلومبرانت، تجي تقول لك واحد الماتيريال ترونسبور درتو بالكريدي باي. يعني شنو خاصني نعرف انايا؟ خاصني ندير في لاكارت نقص ليه الغودونس كريدي باي، نزيد ليه لامورتيسمون، نقص ليه لامورتيسمون دغاشا، نقصهم هنايا قبل من ريزولطا افون امبو ابري فينانسمون نقصهم. مي هنا ما عندي حتى شي ايموبيليزاسيون بغات ديرو بكريدي باي، دونك غادي نحبس وغادي ندير ريزولطا افون امبو ابري فينانسمون. قبل ما ننسى، كاين اللي غيمشي نرجع لكم ليكزام باش ما نقولش نقول لكم الغلط اللي كيديروه لي زيتيديون. بالنسبه لهاد لي 3 تيب دو ماتيريال لقينا انه لا سوسيتي دوا اوبتي بور لومبرانت، يعني راه نسينا هاد الكريدي باي. صافي هاد الكريدي باي راه ما بقاش، راه انايا لقيت ليتود ولقيت الانسب لا سوسيتي، قلت لها شوفي يا اختي راه الانسب ليك راه لومبرانت، راه ماشي كريدي باي. دونك كريدي باي صافي راه نساتو. عندك يمشي شي حد يدير يمشي ياخد غودونس كريدي باي ديالو اللي هي 700 ويمشي ينقصها في لاكارت، ويمشي ينقص لامورتيسمون دغاشا، ويمشي يزيد لامورتيسمون ديال هذيك لي 3 ماتيريال، راه خطا. هنا راه ديجا انا نقصت في لاكارت اللي خاصني نقص لي زانتيغي ونقص الامورتيسمون دي فري دومبرانت. علاش؟ حيت هذيك لا سوسيتي اختارينا ليها الانسب بالنسبه لها هو لومبرانت بالنسبه لهاد لي 3 تيب دو ماتيريال. دونك كريدي باي راه كنساه. متفقين؟ دابا نكملوا ونلقاو ريزولطا نيت، لقاو الريزولطا نيت ابري فينانسمون. ريزولطا نيت ابري فينانسمون كيما قلت لكم كنشدو هاد الريزولطا افون امبو كنضربوها في 100 ناقص لو طو دي اس وكتعطينا لي ريزولطا ديالنا كيما وضحت لكم في القاعده باش كنت كنشرح لاكاف ابري فينانسمون اللي كان عندي لونطري. من بعد هاد لي دوطاسيون غادي نزيدهم
كنزيد لي دوطاسيون. هاد لي دوطاسيون كيمشيو للطابلو كيسيون الاولى كنا لقينا لي دوطاسيون ديالنا ها هما بوغ هادوك لي 3 بوغ كلشي. دوك لي دوطاسيون ها هما غادي ندير لهم 450 430 400 هادو لي دوطاسيون ديال دوك لي زيموبيليزاسيون اللي هنا كاملين. كنمشي كنحطهم هنايا كنمشي ها هما درت ليهم كوبي كولي. من بعد كنرجع كنشوف هادوك لي زامورتيسمون اللي نقص خاصني دابا نقلب نزيدهم. عندي هنايا نقص الامورتيسمون دي فري دونبرانت 30 دونك مورا ما حطيت الدوطاسيون خاصني نقصهم باردون. كيما قلت لكم هادوك لي زامورتيسمون اللي نقصت هنايا كان مورا ملي كنحط لي دوطاسيون خاصني نزيدهم. هاني حطيت لي دوطاسيون ديالي دوطاسيون دانفستيسمون مشيت درت ليهم كوبي كولي كيما وريتكم. غادي نزيد لامورتيسمون دي فري دوسي هي 30 راني زدتها وتعطيني لا كاف ابري فينانسمون. قبل ما نساليو هنايا يمكن لكم باش ما تدوخوش تبقاو تدخلوهم ديسيني نيجاتيف باش تكونوا كتحسبوا في كالكولاتريس ما تدوخوش. يعني هنا ديروا ناقص 132 ناقص 104 اكسيتيرا ناقص 72 تبقاو تدخلوا ديسيني نيجاتيف على كل شيء باش اون فوا تكونوا كتحسبوا ما تبقاوش تدوخوا. نيشان ديروا 1650 ناقص 30. ديما انا كنصحكم تحسبوا كولوم بكولوم ما تبقاوش غاديين تحسبوا بحال هكا تحسبوا بحال هكا تبقاو نازلين على سمطه وحده. 1650 ناقص 30 ناقص 132 ناقص 150 ايغال وما تحبسوش مع كلشي تخليوه في كالكولاتريس ايغال تزيدوا على هادي تزيدوا على هادي وتعطيكم ديك الساعات الريزولطا وتكملوا مع هاد الكولون تمشيو للكولون الاخر 2970 ناقص 0 ناقص هادي ناقص كذا ناقص ايغال وانتوما غاديين زائد الدوطاسيون زائد لامورتيسمون ايغال لاكاف وتحطوا عاد تمشيو هكا تحسبوا دغيا بحال هكا غادي نكونوا سالينا لاكاف ديال ابري فينانسمون. وشفنا شفنا كاع دوك لي زانفورماسيون ملي كنجيبوهم وكل حاجه كيفاش كنديروا ليها. كيف العاده ما تنساوش ابونيفو اي ليسي مو فو كومونتير وما تنساوش بارطاجيو مع صحابكم باش هما يستافدوا.